بسم الله نبداو، وعلى سيدنا النبي نصلو، وعلى أرواح جدود نترحمو. اسمع يا سامع وفكر يا عاقل، راهي الحكاية جاية من زمان زمان، كي كانت الغولة تمشي في دروب الناس وتبدل وجهها في كل مرة، مرة عجوز، مرة مسكينة، ومرة جارة تبكي معاك وتشرب دمعتك. في ذاك الزمان كانت الريح تحكي، والحيوانات تفهم، والقمر يسهل يحرص على المساكين، وكانت الحكايات تتخبى في الليل وتخرج كي يطيح الظلام. نحكي لكم على 7 بنات عايشين وحدهم بعد ما خطفهم الموت من حضن باباهم وماماهم وخلاهم للزمان. والزمان يا وليدي ما يرحمش، يا يزهي يا يبكي. وسط هذوك البنات كانت وحدة اسمها بهلولة، طفلة نية ما تعرفش الشر، ما تشكش في النوايا، كي تقولها العجوز جعت تعطيها لقلبها قبل الكسرة. لكن يا حسراه، الخير كي يجي من غير عقل يفتح باب الشر. وبهلولة في نهار مشمس كانت تسرح بخرفانها بين الزهور، ما كانتش تعرف باللي في الشجرة اللي قدامها تستنى فيها الغولة. غولة جوعانة ما تشبعش، وعينيها حمرة تشوف الخير وتفكر كيفاش تاكلو. ومن هنا تبدأ الحكاية، حكاية بهلولة والغولة، وحكاية كل واحد فينا كي يكون نقي بزاف حتى يتغدر. حكاية اليوم بهلولة، وبحكاية من حكايات زمان جيت. كان في واحد زمان بنات ماتوا والديهم وخلاوهم للزمان، ما يحن عليهم ويزهيهم يا يغدر بيهم ويبكيهم. كانوا عايشين كيفهم كيف الناس، عندهم شوية خرفان وكلب، وعندهم أختهم اسمها بهلولة، طفلة نية بزاف، وكانوا الحاجة اللي يقولوها تصدقها. كانت بهلولة تسرح بالخرفان، تخرج الصباح وما ترجعش لين تغرب الشمس. نهار من نهارات تسرح كعادتها، بقات تلعب وتجري بين الشجرة حتى سمعت واحد يمشي من وراها. دارت بهلولة، لقاتها عجوز موسخة وضفارها طوال، بقات تشوف معاها، وبعد سقساتها العجوز وقالت: واش تدير بنية صغيرة بحالك في هذه الشمس؟ قالت لها بهلولة: راني نسرح بالخرفان. بقات العجوز تسل منها في الهضرة، حتى نطقت بهلولة وقالت: بابا مات وخلانا 7 بنات وحدنا، لا قريب ولا بعيد. غير سمعت العجوز واش قالت بهلولة، فرحت وناضت من بحذاها وقالت لها: في الليل نطيب لكم عشاكم ونزوركم قبل ما نروح. أعطيني خروف نسد به جوعي ونصبر به بكرشي. عطاتها بهلولة خروف بلا ما تفهم الحكاية، معلا بالهاش باللي وراها هاد العجوز 1000 رواية. غربت الشمس وبدا يطيح الظلام، روحت بهلولة تجر في رجيها، وصلت للدار قاتلها خدها الكبيرة وبدات تحسب في الخرفان، هذا الأول، هذا الثاني، هذا الثالث. لقات خروف ناقص. قالت لها: وين راح الخروف يا بهلولة؟ ليعود هرب لك وعينك عليه سهات. ردت بهلولة وقالت: لا ما هربش، راني مديته لعمتي، قالت لي راني جيعانة نسد به جوعي حتى يوصل الليل ونجي نزوركم. خبطت الأخت الكبيرة يدها على صدرها وقالت: يا المجنونة، هذيك راهي الغولة، اليوم سدت جوعها بخروف، غدوة تسد جوعك بيك. مشات بهلولة لفراشها وغطت راسها، لما بقى فيه عقل وعياط ختها ما بقى يتحمل. بعد ما طاح الظلام والكل راح يرقد وينام، جات الغولة كخاين الليل تجر في رجليها حتى وصلت للدار وبدات تعيط: أنا يا الغولة وأنا يا هي ناكل 6 بنات و7 بهلولة. أنا يا الغولة وأنا يا هي ناكل 6 بنات و7 بهلولة.
رد عليها الكلب: أنا يا زنيبر، أنا يا هو الكلب صواني عليهم سيدي، والله ما تضوغيهم. سمعت الغولة صوت الكلب، هربت على دار 7 بنات بعدت ومشات. غدوة من داك استنت بهلولة حتى راحت تسرح وقربت منها وقالت لها: يا بهلولة، البارح جيت وبوعدي وفيت جبت لكم العشاء، بصح الكلب اللي خوفني العشاء رميت ولداري وليت. قالت لها: لا كان حبيتيني نجي لعندكم الليلة لازم تروحي تقتليه في واد طيشيه، ودرك أعطيني خروف نسد به جوعي ونعمر به كرشي. أعطاتها بهلولة خروف، مشات الغولة في حالها. روحت بهلولة للدار وراحت عند الكلب مسكين قتلاته في الواد طيشاته، ومنين راحت خدها تحوس عليه ما لقاتوش. سقساتو بهلولة، قالت لها: راني قتلته طيشته للواد، خاطر جات عندنا عمتنا وجابت لنا العشاء، وكي خوفتها سيحت العشاء ولدارها ولات. تخلعت خدها وراحت تجري الواد، جبدت الكلب وقصت من كل حاجة من جسمه طرف، ملحتهم وفرقبتها علقتهم. وكي لحق الليل حكمت الغولة الطريق وهي توجد في روحها: يا درا نبدأ بالصغيرة ولا الكبيرة؟ وصلت للدار وبدأت تعيط كعادتها، ورد عليها الحجاب: أنا زنيبر، أنا هو نمنع 6 بنات و7 بهلولة. هربت الغولة وهي تتوعد في بهلولة، وغدوة صباح راحت تحوس على المغبونة، وغير لقاتها قالت لها: يا بهلولة، ماشي تفاهمنا الكلب تقتليه وفي الواد ترميه. قالت لها بهلولة: راني درت كيما تفاهمنا، بصح أختي راهي جابت طراف من لحمه ملحتهم وفرقبتها علقتهم. ردت الغولة وقالت: أما لا اليوم لازمك ترميه هكذا في الليل نقدر نجيكم، وذرك أعطيني خروف نسد به جوعي ونعمر به كرشي. روحت بهلولة للدار، راحت عند خدها الكبيرة وقالت لها: واش بيك، راهي حالتك المغبونة، أرواحي نفليلك شعرك وتفرغي لي قلبك. وراح خدها قعدت بحداها وقلبها مش مطمئن. بدات بهلولة تفليلها: هذه قملة، هذه 2، هذه 3، حتى غفلت ورقدت كالطفل الصغير. غفلتها بهلولة وفتحت الحجاب بالعقل وراحت طيشاته في الواد كيما وصتها الغولة. وفتحت الحجاب بالعقل وراحت طيشاته في الواد كيما وصتها الغولة. طاح الليل وناضت ختها مخلوعة تحوس على الخطاب ملقاتوش. ناضت تجري ونسقسيه في بهلولة، قالت لها: راني رميته في الواد باش تقدر تجي عمتي لعندنا وما يخوفهاش. طاحت ختها تبكي على زهرها وزهر خياتها، وكانت متأكدة باللي الغولة اليوم تزورهم وما يسلك منها غير طويل العمر. لمت البنية خواتاتها وقالت لهم: الغولة بلا شك تجي، اسمعوتني ودنيكم حلولي. قالوا لها خواتاتها: ارقدي رقدي، ما كان لا غولة لا زوج، راكي تنومي وديري على البهلولة. في نص الليل جات الغولة، راحت عند الكبيرة، قالت لها: يا ركيب الشحم منين نبداك؟ قالت لها: بديني من عينيا اللي غمزتهم اختي وانا لا خبر. كلاتها. راحت للتانية قالت لها: منين نبداك؟ ردت: بديني من ودني اللي ما سمعتش كلام اختي، وهي تاكل فيهم بالوحدة. الكبيرة هربت، رفدت راسها في السما، شافت القمرة مضوية. سما، حني حني يا الفكرة، قولي لي خواتاتي 6 وين اجري؟ تجري، راهي قريب تكملهم، مازالت لها البهلولة وتجي ليك. عادت تجري وتبكي على خواتاتها حتى وصلت لواحد مغارة كبيرة وقدامها حنش. خافت منه، قالها: واش بك يا طفلة، حالتك ما تصرعدو؟ قالت له: يا عمي الحنش، كولني انت وما تاكلنيش الغولة. قالها: احكي لي حكايتك. حكت له كاع واش صرا. قالها: ادخلي المغارة وما تخافيش، يا نقتلها يا تقتلني. وصلت الغولة، قالت له: ما شفتش طفلة عاقبة منا؟ قالها: أنا طرش بكوش، ما نسمع ما نشوف، غدني لي هنا. زادت سقساته، زاد قالها: أنا طرش بكوش، ما نسمع ما تشوف. هي تقدمت وينسف عليها، ماتت الغولة. خرجت الطفلة، قالت له: ماتوا كاع خواتاتي، ما عندي وين نروح. قالها: أقعدي عندي. كبرت، رجعت مرات تحبل بزينة تدي العقل،
زين وطول وعين تاكل القمر، أهبط وأنا نطلع. في بلاستيك. واحد النهار السلطان عنده نعجة مدللها وداير لها راعي، كان يسرح بيها، شافت بنت الحنش قاتلها يا الجيحة، راكي فرحانة بروحك وبعمك الحنش، راهو يكبر فيك ويسمن فيك باه ياكلك. توسوست الطفلة وهنا تبدأ باه ياكلك. توسوست الطفلة وهنا تبدأ حكاية أخرى، قمرة والحنش. كي نصف الحنش على الغولة وماتت، بعدها خرجت الطفلة، قال لها تقدري تروحي لداركم؟ قالت له ما عندي حتى حد، ماتوا كامل، وين نروح؟ قال لها الحنش إذا تحبي تريحي عندي مرحبا بيك، راكي في عز وصون وتحت حمايتي. فرحت الطفلة وقعدت. مشات أيام وسنين، طفلة كبرت، رجعت مرأة تهبل تدي العقل، زين وعين وطول وعرض، تقول للقمرة أهبطي خلي نقعد في بلاستيك. وهذا الحنش مدللها للي تطلب يجيها في حين، سماها قمرة. واحد النهار راعي غنم السلطان عاقب لنثمة يسرح، وكان عنده نعجة صغيرة تعز على السلطان بزاف، ومدللها واش تطلب يجيها. وهي طرعة شافت هذيك الطفلة في ساقية تعمر في ماء. قالت النعجة للطفلة يا بهلولة راكي فرحانة بروحك وبعمك الحنش، راهو يكبر فيك ويسمن فيك، وقت اللي توجدي ياكلك. توسوست الطفلة وركبها تخمام، قالت إيه وعلاش لالا، هو كلا الغولة كاملة وزعما أنا يرحمني، بينا راح يدير لي كيما الغولة. وقعدت هذيك الطفلة كل يوم تتوسوس منه، وبدات تبعد عليه وما تقعدش معاه. نخمم كيفاش تهرب، تحير الحنش. سقساها قالها وش بيك يا قمرة، تبدلتي وشيان حالك، سكنك جن ولا مالك، ولا دورك عليا عديانك، راكي بنتي وتاج راسي وبيك بنيت ساسي، وعلى جالك بدلت حلاسي. حكات له الحكاية تاع النعجة، قالها كي تتلاقيها مرة جاية قولي لها عمي الحنش يكبرني ويسمني، وكي يجي السلطان يخطبني يزوجني، وجلدك نديره بساط نقعد عليه نهار عرسي، وراسك نحطه تحت النار. جات النعجة هذاك النهار قالت لها الطفلة واش وصاها الحنش. روحت النعجة مرعوبة تخمم كل يوم في واش قالها الحنش، حتى رجعت جلد على عظم. وفي نهار من نهارات السلطان في الزريبة تاعو يدور، شاف النعجة حالتها حالة، قال للسارح تاعو وش هذا فريحة ورجعت قريحة، كان مسمي النعجة ذيك فريحة. حكاله السارح على الحكاية وقال له كل يوم نسمع النعجة تحكي مع طفلة وعندها حنش كبير يعس فيها. قال له السلطان أنا ما نصدقش حكاية هذه حتى نشوف بعينية. تنكر السلطان في هيئة سارح ومشى يشوف الطفلة، وإذا بيها سبحان من صور زين يقطر. السلطان بقى باهت فيها، عجباته، دات له عقله، وروح أيام وهو يخمم فيها، حبها حب كبير. قرر باش يروح يخطبها من عند الحنش، ادى معاه خير كبير ومشى وصل مرحب بيها عمي الحنش. قال له جيتك بحسب ونسب، جيت نطلب بنتك إذا تقبل تعطيها لي. قال له حنش إيه بالصح بشرط. قال له السلطان واش هو الشرط تاعي؟ تذبح النعجة هذيك العزيزة عليك في نهار عرس الطفلة، جلدها ديرو بساط دوس عليه قمرة بنتي، ولحمها تشويه لي على الجمر، وراسها تلوحه في النار دير لي بيه بوزلوف. السلطان ما قدرش يرفض الطلب، خاطر عجباته البنية وحبها من أول نظرة. وصرا العرس كيما يلزم الحال، 7 أيام و7 ليالي، وتذبحت هذيك النعجة، وعاشت الطفلة عيشة الملوك معززة مكرمة، ونسات أهوال الدنيا واللي فات على راسها.
وهكذا يا وليدي يا بنياتي سالت حكاية بهلولة، البنية النية اللي قلبها أبيض كيف قميص العيد، تصدق الناس وتحب الخير لكل من جا وراح. لكن النية وحدها ما تكفيش كيد زمان فيه غولة تغدر وناس تتلبس لباس الطيبة باش تسرق الزاد والزادة. بهلولة كانت مفتاح الحكاية، كيف كل نفس صافية تدخل الدنيا بقلوب بيضة ما تعرفش لنية الشر وتمد الخير من غير حساب. بصح الغولة رمز الطمع والشر، جاية باش تستهلك البراءة شوي بشوي، أول خروف ومن بعد الكلب ومن بعد الأخواتات حتى توصل للنية وتفترسها. والكلب زنيبر يا وليدي ماهوش غير كلب، هو رمز للوفاء، للصوت اللي يفيقك كي تكون نايم، للحس الداخلي اللي يقولك راك غلط. وبهلولة للأسف سكتت هذا الصوت بيدها، غرها كلام الغولة وقتلت الحامي وسدت باب النجاة بيدها. كيف اللي يخسر صاحبه ولا يخون ضميره باش يرضي وهم. وقتها الكبيرة كانت تشوف بعين العقل، بصح ملقاش عقلها آذان تسمع، حتى وقت فات الفوت وكانت كل ليلة تمر كيس سكاكين، حتى جليل لتنطق فيه الغولة باسم الغدر وتبدأ تاكل خواتاتها وحدة بوحدة. من ودني ما سمعت، العين ما شافت، الفم ما قالش الحق، واللي بقات هربت تبكي زهرها وزهر خواتاتها. والمغارة يا وليدي مش غير مغارة، هي الرحمة اللي يبعتها ربي وقت الناس تتخلى. والحنش الحنش ظاهر يخوف، لكن قلبه كان معدن من ذهب. رب اليتيمة استرها وسماها قمرة، ومن بهلولة الضعيفة ولات قمرة، نجمة تنور اسم الحكاية. ومن بعد جات النعجة تدس السم في العسل، غير كلمة قالتها وبنات بيها الوسواس. وهنا العبرة الكبيرة، مش كل من يجي في صورة ضحية هو فعلا مسكين، ومش كل واحد يخوفك من برا راهو شرير. الحنش ما دافعينوش على روحه، قالها قولي اللي تحبي وكي تقعدي تفهمي. وبالفعل الأيام كشفت النية وبانت الحقيقة وتبدلت الحوال. السلطان جاء ودار العرس وكل شيء ولا فرحة بعد دموع. وهكذا يا حبابي، اللي ينوي الخير يلقاه، بصح ماشي كل نية نقية تكفي، لازم عقل وقلب يمشي وسوا. النية الطيبة لازم لها عقل يرافقها باش ما توليش نقطة ضعف تخلي الشر يدخل منها. الوفاء كنز، وإذا خسرته بيدك الشر يلقى باب مفتوح. ما تحكمش على الناس من شكلهم. الغولة كانت عجوزة ضعيفة لكنها شيطان، والحنش كان يخوف بصح كان هو الأمان. السحر الحقيقي ماشي في الخرافات، بل في المحبة، السر والنية الخالصة. الكلمة تقتل كيس سيف، ووسوسة صغيرة تقدر تولي نار تحرق اللي بينك وبين حبابك. الزمان فيه ابتلاء وامتحان، واللي ينجح هو اللي ما يفرطش في روحه ولا في وفائه ولا في عقله. الكلمة الأخيرة، تبقى بهلولة مثال للبنت النية، وقمرة رمز للبنت اللي واجهت الشر بالحيلة وخطات للنجاة. وكل وحدة فيها شوية من هذوك. السؤال هو واش نخلي يغلب، النية ولا الحيلة؟ عيشوا بقلوبكم، بصح ما تنسوش تديروا عقل مع كل خطوة. ربي يرزقكم اللي يسمع ليكم ويدير في طريقكم غير الناس اللي ما تغدرش قلبها ولا يخون لسانها. تصبحوا على خير يا ناس الخير. وهكذا كانت حكايتنا على بهلولة والغولة، اللي علمتنا باللي النية مليحة، بالصح حتى النية لازمها عقل.
ما تنساوش يا وليداتي، تابعونا كل أسبوع في حكاية اليوم، حكايات زمان بصوت الراوي الشعبي. توحشتوا حكاية؟ رجعونا. وسلام عليكم، حتى الحكاية جديدة من القلب للقلب.